صباح الخير، صباح الافراح. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير يا رب العالمين. الفيديو تاعي اليوم متنوع من تحليه، من اكله سريعه وبسيطه وبنينه، اهم حاجه البنه، ونصائح على السعال، بما انه كما دركا موسم الشتاء. تلقاونا يعني كامل نمرضوا بالقراجم كما نقولوا. هنايا حبيت نعطيكم واحد الوصفه طبيعيه، يعني انا جربتها لولادي وجربتها ميم ليا انا. هنايا تحكموا بصله كما شفتوا، بصله تكون متوسطه. جو بونس بزاف اللي يعرفوا الوصفه دي، وكاين اللي ما يعرفوهاش، فوالا حبيت نشاركها معكم. تحكموا تغسلوها بيان من برا من الغبره تاعها، ومن بعد تحكموا كشغل تجوفوها هكا في النص، بصح ما توصلوش لتحت، خلا للقاع ما توصلوش، جست هكا ما تجوفوها بركه، باش نديروا كشغل البلاصه وين نحطوا الخليطه دا اللي راح نعملوا معاكم دركا. هنايا نديو سكر عادي، السكر اللي نشربوا به الحليب. هنا زدت عليه شوي زيت زيتونه. كما تعرفوا ولادنا صغار ما يحبوش يشربوا زيت زيتونه، يعني كاين اللي يعودوهم يشربوا زيت زيتونه، وكاين اللي يجيو معيافين زي ما ليهم كيما انا ولادي معيافين كيفي ما يحبوش يشربوا زيت زيتونه. هنايا خلط شويه بركه تاع سكر مع زيت زيتونه. اللي ما عندهاش زيت زيتونه تستعمل السكر وحده، مع تعمري بها هديكا البصله، تعمريها بيان بالسكر. بهذه الطريقه انا تاعي هنا خلطته بشوي بركه بزيت زيتونه، جست هكا يتم هذاك السكر، ومن بعد نخليها نحطها. شوفوا، ملاحظه بركه، لازم يكون فنجال غامق، ما ديروش في فنجال ترانسبارون هكا، لازم يكون غامق. وغطيوها وخليوها الليله كامله، ولا لا كان درتوها الصباح خليوها لليل، تبدا هي تقطر، هذاك السكر يذوب مع الماء تاع البصل مع زيت زيتونه، تقطر، تحصلوا على خليط كيما هكا زي السيرو. وعندنا اللي ما يحبش الاعشاب وما يحبش كما نقولوا حوايج هكا طبيعيه، فوالا عندكم هدايا الدواء من لا فارماسي. عندكم برونشو كالم، ها هو ادولت و انفان. هدايا تاع ولدي صغير، يعني امرض لي دار له واحد السعال، يعني ما تصوروش كيف ما الليل ما يرقدوش، يبات مسكين يكح. ملاكي اضطريت اني يعني نديه للطبيب، فوالا عطالو هذا برونشو كالم. نعطيه 3 فوا باغ جور، ها هي 3 مرات ها هي القرعه، يعني حتى مازال ما كملهاش، يعني عادت في النص. الحمد لله يا ربي، تنحت له الكحه، عاد يقدر يرقد مسكين في الليل الحمد لله. وكي راح يعني زوجي للا فارماسي، حتى هو كان بزاف بزاف، يعني لا غريب تاعو كانت قاويه، خلاه بزاف. المهم مام السعال ما يخليهش يرقد ليل كامل، ولا اعطات له لا فارماسي نفس لا مارك اللي عطاها الطبيب لولادي، هذه برونشو كالم ادولت، هاي للكبار. يعني ها هي علبه وحدها، واش خلى منها، يعني كل ليله يشرب مرتين هو. كوم عطاتو نورمالمون 3 فوا باغ جور، مي يشرب مرتين في النهار. يعني الحمد لله دركا يعني تنحات له السعلة، عاد يقدر يرقد في الليل. ولا حبيت نفيدكم برك حبيباتي، وربي يشفي كل مريض يا رب العالمين. اما بالنسبه للسعر فقط راح نذكركم برك السعر، يعني هذه تقدروا تشريوها بلا اوردونانس ب 15,000، يعني مش غالي، يعني في متناول الجميع. 15,100 فرنك ولا ب 40 دورو. مام تاع الولاد الصغار، تاع الولاد الصغار ها هو 13,040 دورو، 13,000 فوالا. المهم حبيت نفيدكم بركة، يعني اللي عندها سؤال ما تخليش راحة يعني تتهلك، تشري سيرو كيما هكا، وهذه هي. هاي مكتوب لهنا السعال الجاف والسعال التهيجي. وصلت العشية وحبيت نعمل العشاء. توجو غنية العشاء تاعي حاجة خفيفة وتعليه ليه. عندي هنا زدر كامل تاع دجاج، قصيته كيما هكا، رحيته لوحدي في الدار، حطيت عليه لي زيبيس اللي خاصين بالدجاج، حطيت عليه بالك شفتوا طرف تاع الزبدة، حطيت المعدنوس، حطيت الثوم. هنايا برك البصل اللي ما حطيتوش، حابين تحطوا البصل تقصوه هكا وتحطوه، حطوا. حطيت شوي ملح، شوي فلفل كحل، ومن بعد لميتو يولي لكم زي
الكفته. هنايا عندي لي كوردون هادوما تاع الشوا، درت هك عليهم اللحم الفيوند هادشي هذاك، ومن بعد قليتهم عادي في شويه تاع زيت، يعني جاو روعه. هنايا من جهه تانية عندي حليب عادي، حليب هدايا نخليه حتى يغلي، الحليب حتى يغلي. وش راح نحط عليه؟ الفرماج هدايا. نقول لكم الفرماج هذا تلميزان، هذاك اللي يتباع ليسونسيال اللي يدوب، ولا كاين هذاك يجي هكاك شغل صغير زي الكاشير هذاك امازيغ ايش اسمه هذاك، وسي مليح ياسر، ترابيه في لاغاب تاعك نورمال في الدار، ومن بعد تحطي الكميه هكا تكون لبس بها، تحطيها على الحليب وهو سخون، وتبقاي تخلطي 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 حتى انت تحصلي على قوام ثقيل كيما هكا. فوالا، هذا هو العشاء تاعي هنايا. غير انا وزوجي ولادي درت لهم وحده مقارونه، كما تعرفوا الحوايج هذو ما ياكلوهم ليش. ولا هدايا شوفوا هنايا هذاك الكريم فرomage هدية مازالت خفيفه، علاه باسكو هنايا مازالت سخونه، ومن بعد كي تبرد هنايا خلطت معها شويه تاع هريسه، كي تبرد تولي ثقيله، ويولي القوام تاعها روعه، حتى تبرد يولي القوام تاعها ثقيل وهايل. المهم في الليل ولفت نعمل تحليه هكا نسهروا بها. انا نموت على لا كريم هديه سامبل نقولها، حليب ونشا وسكر با بلوس. كي تعقد نحط عليها لافاني، كي نطفي خلاه باه نحط لافاني باش يبقى لو غو هذاك تاع لافاني. انا نموت على لا كريم هديه، ما هكا ما باليش انا، كاين بزاف انواع تاع لي كريم كيما هكا، مي انا نحب هذه. هنايا عندي الكاطو هذا اللي نعته لكم، هذا واش كان عندي متوفر في الدار اسونسيال، اي كاطو عندك. انا ملفه نحب الكاطو تاع طوم هذاك نموت عليه، كوم عندي هذا متوفر حكمت رحيته، باسكو تاع طوم شغل نكسرو برك جيست نكسرو، وهذاك شغل معاه الشوكولا حكمت رحيته. اول مره نرحيها، هو نفضل تكسروا برك الكاطو، ما تعملوهش مرحي كيما هكا كيما تحبوا نتوما. عندي هنايا موزه فيها بركه، قصيتها كيما هكا، وجبت لي كوب اللي كانوا قدامي، يعني ما جبتش ما زدتش زيد رحت وجبت وكلفت روحي، شغل لي كوب هذوما اللي كانوا قدامي درتهم وفرات. هنيا نبدا نعمل هذه الوصفه اني مدايرتها قبل قداه من مره، اللي حابه تشوف كيف عملت لا كريم هذيك سهله يعني. نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، اضغطوا على العنوان تاع الفيديو يخرج لكم الرابط تاع صندوق الوصف، راح تلقاوها بالتفصيل. هنا الفواكه اللي عندكم تفاح، عندكم فراز، تقدري تعملها بالفراز كيما دركا وقت الفراز، واش عندك انتي، وزيد نصب لا كريم هذيك وهي سخونه. جو بريفير تخليوها خفيفه، علاه باه الكاطو هذاك شغل يمتص هذيك لا كريم وهي سخونه يولي طري. فوالا، تبقى عادي جاتو بنان الكريمه هديه برك كيما هكا. هنايا برك البنان قعدوا هادوك اللي زينت بيهم من الفوق عصرت عليهم شويه بركه تاع قارص، علاه باسكو كيما تعرفوا البنان تم يكحل، عصرت عليهم شويه برك تاع قارص باش ما يكحليش. وكاين اللي يعمل ناباج ولا يعملوا واش اسمها هذيك الجيلاتين هكا باش ما يكحالش. المهم انا درت شوي قارص وفرات، وهذه هي كانت يعني تحليه خفيفه بسيطه. المقادير كامل موجوده في اي بيت، يعني ما كانش اللي ما عندهاش الكاطو في الدار، يعني الولاد تاعنا يحبوا، ولادنا يعني يحبوا الكاطو. الكريمه هذه حليب ونشاء وسكر، وانتي عملتها قادره حتى تعملها بالكاطو، والكريمه هذه ما عندكش لي فخوي يعني تقدري تعملها كيما هكا، وانتي يعني صاهره انتي ووليداتك وزوجك. فوالا، هنايا حسبت روحي سرعت الفيديو مي ما سرعتوش. المهم يعني جاتني سوا 3 كوب، جاني لباط هذاك كامل تاع الكاطو معمر رحيتو، مع موزه، مع نصف لتر تاع حليب، حطيت فيها 2 مغارف نشا مش مليانين هذوك هكا، مش مليانين سوا، وحطيت فيها 3 مغارف سكر. هنايا تقدروا تحركوا، تقدروا تحطوا السكر هو الاول وتذوقوا حسب نتوما واش تحبوا، اسكو تحبوها حلوه بزاف واسكو تحبوها شويه شويه. كاين اللي حبها حلوه بزاف، انا ما نحبهاش حلوه بزاف. فوالا،
كيما هكا. وهذوك البنان اللي فضال كيما قلت لكم زينت به بهذا الشكل وحطيتها في الفريجيدير بيان سور باه تبرد. وجبتها في السهرة، وقت السهرة جبتها وسهرنا بها الحمد لله يا رب العالمين. وفي الأخير نشكركم بزاف على المتابعة. توجور نقول لكم اللي دخلت جديدة تشترك في القناة فضلا وليس أمرا طبعا، وتفعل الجرس باه يوصلها جديدي، وما تنسوليش لايك وتعليق هكا. ونحبكم بزاف حبيباتي، ونترككم في رعاية الله وحفظه. سلام.